السلام عليكم يا جماعة. بفيديو اليوم حنعرفكم على أكثر مكانين من الأماكن السياحية اللي بتجمع ما بين عراقة الماضي والتراث القطري، جمال الحاضر والتطور التكنولوجي والرؤية المستقبلية. متواجدين حاليا يا جماعة الخير في سوق واقف، اللي يعتبر من أهم وأبرز الأماكن السياحية لكل زائر جاي الدوحة. والحين راح ناخذكم في جولة سريعة خفيفة عشان نشوف ايش الأشياء والفعاليات اللي ممكن نسويها لما نزور السوق. يلا. فندق بسم الله يا جماعة الخير هو أقدم فندق موجود في قطر. من الفعاليات اللي ممكن تسويها اصلا سوق واقف انه مثلا تاخذ السلحفاه على كتف مثلا ممكن نحطها هنا عادي. نعم عادي اشوف حمود ممكن نحطها هنا، ممكن نقربها للكاميرا شوي عادي، ممكن نقرب الكاميرا. ممكن ايضا من الاشياء اللي خاف السلحفاه. هاي البيئة أحمد مين أسأل أنت ولا هي؟ البيئة بتخالفنا. شكرا بو اوكي الفوكس. والله العظيم اسف، والله العظيم اسف، ورب الكعبه اسف. حمود اسف. حمود العنف علامه حمراء والله. لو سمحت. شيل بابا شوية بشيل الفيديو بس. لا هاي يوتيوب، وي هاف شانل اون يوتيوب. استنى ركب دخل. كوميدي حمود الظهر. حد من أول مرة؟ من اول مره. ايش انك ايش بيقولوا له؟ ايش ابي عسكري. هتلاقيت والله. اقسم بالله كل فكره انها كذب كانت، بس طلعت حقيقه. والله ما تسوى عليك، قال لي من اول مره والله. مش انه وسخني. حسيبه وامشي. يا ربع بوسخ قاعد. والله الاسكريم صار كله بيدي. مبسوط. خليك نفتلهم من مره واحده. اللي لما تيجي ولا تقربوا منها ابدا. انبسط هو حمود. لقمت صح؟ والله زواج لقمت والله. خلاص الله يرحمه. وطبعا الساحة المتواجدين حاليا فيها هي فاضية طول أيام السنة، لكن في فترات معينة في السنة تقام فيها المهرجانات والفعاليات. وحاليا في كأس العالم مثل ما تشوفون وراي تقام فيها استديوهات تحليلية لبطولة كأس العالم قطر 2022. اقسم بالله العظيم بس يعني اي حاجه صح؟ لا هذا لا بيطلع منه. لا شوف، ايش من هاي؟ الاشياء قول لي. اسمع انا اقول لك قول لي. من الاشياء اللي ممكن نسويها لما تيجي سوق واقف انك تقتني الاشياء التراثيه هاي، التحف، الانتيكات اللي بيكون ترى شغل يدوي، هي اغلبها شغل يدوي. هذه تسمع لها في محلات. صراحه اقول لك زي انا اكثر عندي ناس بيفتلوا عليها السياح. سلام. وللعلم يا جماعه ترى سوق واقف تسمى بهالاسم لانه قديما الناس كانت اللي تبيع كانوا دائما يبيعوا هم واقفين يعني على الماره، فبالتالي الناس لما تروح تشتري يكون البائع واقف، فمن هنا جت تسميه سوق واقف. انا قريت معلومه هاي في النت.
والمصدر احمد، انا ما لي علاقه. ابويا المصدر. يا جماعه من الاشياء الحلوه اللي تربط بين سوق واقف ومشيرب النفق هذا. شوفوا احنا حاليا في سوق واقف، مجرد نزولنا لهالنفق نكون في مشيرب قلب الدوحه. من الماضي والحاضر الى الحاضر والمستقبل. لحظه يا جماعه، ايش رايكم في حركه الترانزيشن بس؟ عاديه؟ اوكي يلا نكمل الفيديو. شوفوا طبعا اكثر جمله توصف مدينه مشيرب، مدينه عصريه بروح الماضي. على طول من نفق دايركت بنروح مشيرب. من محلات العطور المعروفة سيكريت نوتس، والجزيرة للعطور موجود، معدات القهوة وغيره. في محلات مختصة للبنات والحريم، عبايات، والعديد من المحلات في مشيرب جاليريا. سحبنا عليها. يلا قول. استاذ صغير يقول لك معلومه ما يعرفها هو. زين احمد، تسميه منطقه مشيرب من وين؟ من وين؟ نزلت ايدي للتصوير؟ تمام، ترى نزل ايدي للتصوير ما علينا. المهم تسميه منطقه مشيرب من اسمها جايه من المكان اللي بنشرب فيه الماء، نشرب منه مي فعلا. وترى اصلا منطقه مشيرب كلها جايه حوالين بير مركزي للماء، فمن هذا السبب سميناها مشيرب. اللي ورا لا تقولوا المعلومه ابدا ولا تجيب له سيره، يعني هذا المسمى من زمان. نعم استكمالا يعني. طبعا اسم المنطقه كلها، فاسم المنطقه نعم مشيرب نفسه، والمشروع حاليا سموه مشيرب برضه قلب الدوحه. نعم. من ابرز المعالم الموجودة في مدينة مشيرب متاحف مشيرب، وايضا في العديد من الفنادق. راد من الاخر اعطيك اياها مدينه. وايضا الترام موجود. نعم الترام حلو. على طاري الترام، ليش ممكن يفيدنا الترام؟ على طاري مدينه مشيرب، ترى هي مدينه متكامله، يعني انت للعمل، للترفيه، للشوبينج، للسكن، كل شيء موجود في هذه المدينه، وممكن نوصل لكل هذه الامور من خلال المشي، مشي بس على الاقدام في المدينه، او من خلال استعمال الترام اللي موجود. ممكن الجولف كار حمود، او ممكن الجولف كار يكون موجود. والله قاعدين يخدمونا بالفيديو، شكرا يا جماعه. لا المعلن ترى المكان مكيف جدا. الاوت دور مكان مكيف، الا المكان اللي احنا فيه الحين. الا راد بعدك زياده. حمود، بما انك اعطيتنا معلومه انه مدينه مشيرب هي اول مدينه ذكيه واول مدينه تحقق الاستدامه لتجديد وسط مدينه في العالم. صحيح. فايش هي معايير الاستدامه اللي مراعينها في مشيرب؟ المباني يا احمد المصممه، خلينا يعني نحدد المباني تحديدا، مصممه بشكل صديق للبيئه، تسمى يعني المباني الخضراء اللي ما بتسبب تلوث. حتى صرف الصحه الله يكرمكم بيتم التخلص منهم بطرق حديثه جدا بتحافظ على البيئه من التلوث، وبتقلل من انبعاثات الكربون، وبالتالي اخذوا ترى شهادات حتى ذهبيه وبلاتينيه عالميا على موضوع الاستدامه اللي شغالين عليه. يعني نفس موضوع الاستدامه اللي ذكرناه في فيديو المترو. صحيح. اوفرول هذا كله بدعم رؤيه قطر 2030 100%. فاكرين عملنا فيديو المترو عبث. يا عمي احنا زي كيف نيجي تكفى احنا مشيرب؟ زي المهندسين بنأسس وبنبني بناء على الاساس. فاحنا يا جماعه تقول المعلومه بس ما هو نحب نقول لكم انه انتم بتقدروا تيجوا من اي مكان في الدوحه باستخدام المترو لمحطه مشيرب وتنزلوا في مشيرب بشكل مباشر. اللي تعتبر في الدوحه. طبعا اي محطه في الدوحه لمحطه مشيرب. محطة مشيرب اللي تعتبر المحطة الرئيسية للمترو في الدوحة، أكبر محطة في الدوحة. اللي تكلمنا عنها وين؟ هالمعلومة كل اللي في الكفاية سمعوها. تكلمنا عنها وين؟ فيديو المترو حيطلع لكم فوق هنا. نعم. على طاري براحة مشيرب، للعلم ترى براحة مشيرب تعتبر ركز أحمد، ركز راد، مركزين. تعتبر أكبر مساحة في الهواء الطلق وين؟ في الدوحة؟ لا، في الشرق الأوسط، وبتضم شوف اللي فوق هذه الأسقف المتحركة، أسقف متحركة وأنظمة تبريد مستدامة. يعني الاستدامة في الفيديو. ايش رايكم نتناقش في هالموضوع مع سويت قهوة؟ نتناقش في الاستدامة، أنا بقول يعني. لا انا شوف نتناقش في الاستدامة. ناقش شوي والله. شباب الاستدامة في يلا
كم معلومة على السريع قبل الختام للعلم، في مسارات مخصصة للمشاة ومخصصة أيضا للدراجات في مدينة مشيرب. والمدينة على فكرة متكونة من 5 أحياء، بمعنى أنه إحنا أكيد ما صورنا كل شيء ولا راح نقدر نغطي فيها كل شيء، بس من مطاعم وكافيات وغيره. كانت فكرتنا من الفيديو يا جماعه، ترى اللي ما زار مشيرب للحين ترى والله فاتوا كثير، لانه فعلا من الاماكن اللي لازم تنزار سواء كنت انت داخل قطر او جاي لقطر. واحنا بس اعطيناكم نبذه عامه عن المدينه، المدينه جدا كبيره نفس ما قال احمد فيها 5 احياء. عشان تشوفوا كل شيء يتعلق بالمدينه بالتفصيل في رابط راديو موجود تحت في الديسكربشن. في الديسكربشن صح؟ انا ما لقينا جدول. لا انا ضيعت يا رب في الديسكربشن موجود. الديسكربشن ضيعني والله التقرير كل مرة. تفهموا كل شيء بالتفصيل عن مدينة مشيرب. طبعا زائد حساباتنا في الديسكربشن RAEDK 98 انستغرامي. وفي الختام يا جماعة الخير بنفس النفق اللي جينا فيه من سوق واقف لمشيرب، الحين العكس من مشيرب لسوق واقف. ومع رجعتنا لسوق واقف يا جماعة الخير حبينا نذكركم إن في العديد من المحلات التجارية والتراثية لجميع الفئات، رجال حريم وأطفال. بتحصلون سوق الذهب، سوق المكسرات والبهارات والخياطين وغيرهم. والأكيد إن المحلات ما نست تجاري الحدث العالمي الحاصل في الدوحة هالفترة، علشان كذي بتحصلون أعلام وتيشيرتات منتخباتكم للمشاركة في مونديال قطر 2022، زائد الهدايا التذكارية والأنتيكات في محلات سوق واقف. وطبعا بعد ما مشيتوا مسافة طويلة، شفتوا معالم السوق، شفتوا المحلات واشتريتوا أغراضكم، لازم تمرون على هالساحة الأشهر في سوق واقف عشان تاخذون لكم أحلى سناك. يبيعون المأكولات الشعبية القطرية ويبيعون الخبز الرقاق والمشروبات الباردة. شو عندكم شباب؟ بيض وجبن لو سمحت. مع انه تو ما اكل ترى. ايوه ما شاء الله ضاربين سويت لا هذه بس هيك فاهم سناك صح؟ ترى واحده ما تجيب صبان والله. توك ماكل حمود. والله روح طيب. هذا بتقدر تكتب منها. ومن أشهر المطاعم الموجودة في السوق مطعم شجاع المختص بالمشاوي، واللي ما شاء الله دائما عليه زحمة من المواطنين ومن المقيمين ومن السياح حتى، وأسعاره يا جماعة ترى مناسبة للجميع. ومن أبرز معالم سوق واقف التراثية مجلس الدامة، اللي يعتبر ملتقى لآبائنا وأجدادنا عشان يمارسوا هوايتهم المفضلة وهي لعب الدامة. وللعلم يا جماعة هذه اللعبة تعتبر من الألعاب الشعبية القديمة، وبشكل عام هذا المجلس وهذه اللعبة بتكون محط اهتمام لكثير من الأجانب والسياح. واكيد واحنا بنتمشى ما بمنع انه ناخذ لقاء او كلمه مع الناس اللي صار لهم ما شاء الله سنين وعمر في السوق، ونسمع منهم الفرق بين الماضي والحاضر. من كم سنة تشتغل في الدوحة؟ والله الحين تلقوا 42 سنة. ايش الفرق بين سوق واقف من 40 سنة واليوم؟ وايد في فرق، اول مش هالشكل. شلون كان اول؟ يا اول زي السوق مو سوق صغير، يعني زي قديم يعني. يعني الحمد لله ما شاء الله تطور يعني. شوي الحمد لله. طيب شنو كانوا يبيعون قبل اصلا؟ اول تمر، زيادة تمر. تمر اكثر شيء. اكثر شيء بهارات. بهارات فيه لكن مش زيادة. ابو احمد. كم عمرك ابو احمد؟ والله 75. كم سنة صار لك سوق واقف؟ والله حوالي 35 سنة. شو اللي تغير في سوق واقف اول وسوق واقف اليوم؟ والله السوق اول غيرت من 18 سنة. الساعة 8 في الليل سكر دكان سوق. برد دكان برد. الحين ما شاء الله كل الدكاكين تسكر الساعة 8 كان. الساعة 8. انت تبيع الحلوى القطرية صحيح؟ هي نفس العمانية ولا في فرق؟ ولا اختلف شوي مختلفة شوي. المكونات يعني. اي بكون يا شباب راح شياط غير الدنيا. انتم البركة طال الله عمرك يبارك ابو فيك. يا احمد، مرحبا. مشكور وما قصرت. يا مرحبا. كم سنة صار لك في سوق واقف؟ أكثر من 30 سنة. شنو الفرق بين أول يوم جيت فيه سوق واقف وبين اليوم في 2022؟ هذاك السنة كان كل كل شيء شيء عادي، كل شيء عادي يعني. لما قالوا كل شيء عادي، لما تشوف ناس محبة اللي عندهم كلمات اللي حلوة اللي عندهم أخوة كل شيء موجود. الحين تغير وايد من الجهة هذه. احنا 3:30 نفتح المحل ما شاء الله ل 12:30 يعني. في الفترة هذه ما كنا نقعد، ما نقدر من كثر الناس. والواقف بعد شنو يعني؟ السوق الواقف ما في قعود. اي ما في قعود. اي نعم. عندهم خيط كبير رابطين من فوق لا شو اسمه، لما فاضوا بيقعدون شنو
الشكل ماسكين هذه وقوف. أيوة، هذا أيوة. بيسموه السوق عشان واقف. كذي يسموه سوق واقف. انا اذكر هذه المضبوط. حجي انا شايفك هناك عارض اعلام كاس العالم، ايوه وايران مشاركه في كاس العالم، ايران بتفوز بكاس العالم ولا؟ ان شاء الله اتمنى. شاء انا الله. متمني ايران، قطر، اي بلد مسلم غير هذا اللي ما يفوت. بلد مسلم اي واحد. الله ايران يعين. وطني، هذا وطني لان 55 سنه. الله يعطيك العافيه حج. واخر معلومات هالفيديو يا جماعه ان من تاريخ 1/11 سوق واقف على مدار ال 24 ساعه، وكورنيش الدوحه فقط للمشاة، ممنوع السيارات، ممنوع الدراجات، ممنوع السكوترات، وبعد تطبيق احتراز. خلاص الحين نقدر ندخل المولات، ندخل اي مكان بدون تطبيق احتراز، الا المنشآت الصحيه يطلبون منك تطبيق احتراز وارتداء الكمامه اكيد، وباقي القرارات مكتوبه قدامكم.